توحدت الاذواق بارت الاسواق يعني. صحيح. انا يعني ايش اسوي، هيك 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 انخلقت بضحك يعني. قد ايه لك على الضحكة؟ كثير. صح؟ يعني هي واحدة من اسباب شهرتي. اكيد يعني انا هيك بضحك، بعرف يعني اسامة هلا صرنا لما نقول اسامة ابو ضحكه. صح. فيعني لها كثير دور كبير. 100%. طبعا بدي احكي.